صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما شفتوا في هذا الفيديو طلعتكم تاني معايا للسطح. الصراحة انا ما عنديش من غير الدار ومن غير السطح، صراحة الله ما كنمشي فين ما يعني قليل صراحة فين كنخرج، او الا كاع خرجت زعما ما كنمشيش شي بلاصة ولا نخرج هكا ندور ولا، فقط كنمشي كنجيب شي حاجة الا كانت خاصاني، وهذا الشيء مرة ماشي ديما صافي وكنرجع بحالي، يعني كيديني غير شي غرض وصافي. صراحة ما كنخرج بزاف، عرفتوا الناس ديال البادية راه يعني ما كنخرجوش بزاف. ما عرفت بالنسبة ليا انايا هنايا ناس اخرين ما عرفتش، يمكن راه حيت حتى البادية راه كتختلف من باديه لباديه اخرى. كاين البادية اللي فيها بزاف ديال الحوايج، يعني شوية تكون يعني فيها ما يتشاف، فيها فين تمشي، فيها حنايا هنا الصراحة ما كاينش بزاف فين تمشي ولا والو. عاد كاين واحد ال village قريب لينا هنايا، تما ملي كناخذوا كاع داكشي اللي خاصنا صراحة الله. اما شوية هنايا منعازل شوية. ايوا طلعتكم معايا تاني هنايا للسطح، صراحة كان مرون حالته. البارح كنا دايرين الحمام وصافي الدنيا ترونات، وعندنا بزاف ديال الصابون والماء ما كانش عندنا. كما قلت لكم راه عندنا المشكل ديال الماء كيتقطع علينا، يعني ماشي دايم. فكما كتشوفوا راه تجمعوا لينا الحوايج بزاف ديال الحوايج، صراحة ما كانش الماء. حنا كنصبنوا هنايا في السطح، ما كانش عندنا الماء نهائيا. عاد هاد الايام كاينه الشميشه بعدا ولا شوية الماء كاين، صافي عاد عمرنا الماء كامل، يعني داكشي باش غادي نصبنوا صافي. وعاد غادي نصبنوا ان شاء الله غدا ولا ما عرفتش امتى. المهم غادي نحيدو كاع هادشي اللي كتشوفوا. شوفوا شحال من شبكة كاينه، راه ما يمكنش. عاد المنطات كاينين شي منطات حتى هما موسخين خاصهم يتصبنوا، صراحة راه ما يمكنش. واحد العذاب مع هاد الماء والله الا مشكلة. صافي كنت طرفت هذيك البلاصة هي الاولى، عاد جيت نجمع هاد الصابون حتى هو، حتى نشوف امتى غادي نصبنو انا وامي. صراحة اليوم الجمعة ما كتبغيش امي تصبن كاع نهائيا، كنقول لك يعني خايبة هكا نهار الجمعة ما نصدقوش، يعني هكا لوساخ وداكشي، فما كتصبنش هي نهار الجمعة بتاتا نهائيا. اي نوع ديال الصابون يعني ما كنصبنوش نهائيا شي حاجة، ولا يعني حتى كيفوت الجمعات كنبداو ديك الساعة الصابون ولا عندنا شي حاجة، ولا نقضيو ديك الساعة السبت ولا الخميس ولا. المهم الجمعة كتبقى هكا كنبقاو يعني tranquille. صافي ملي خرجتهم كما شفتو من تما جبتهم من الحمام، هو اللي غادي يقبل ليا عليهم صراحة، دخلتهم ليه حتى وكان نبغيو نصبنو وغادي نعاود نخرجهم. كنصبنو في هاد البلاصة نيت وغادي نخرجوهم نصبنوهم. المهم نحيدهم من تما، راه ما يمكنش كيفاش كانوا كيبانوا تما لداخل، راه واحد الحالة. صافي بديت هنايا، صافي هنايا سديت عليهم هنايا في الحمام حتى من بعد. صافي بديت كنطرف هكا، نطرف رد كل حاجة بلاصتها. صراحة واخا انايا ما نطرف، صراحة ديما كيترول ليا مشكلة. صافي وراه ما كنديرو فيه والو هنايا، صراحة ما كنجلسو فيه ما والو، غير مطلعين ليها هكا داكشي اللي ما عندناش في الدار لتحت، اللي ما هزش لينا الدار كاملة، ولا داكشي اللي ما كنحتاجوش مطلعينو هنايا. حتى تصاوبت هي كما فايت ليا قلت لكم راه ما مصايبه ما والو، هذه راه تبقى اخرى. غير هي الا فهمتوا شوية راه مشاركة مع داك السطح، الا فهمتوا شوية. فباقي خاصها الاصلاحات وباقي خاصها شحال من حاجة. يلا صاوبنا الدار لتحت، يعني الوسط والتحت كاينين الكراجات. صافي بقات لينا هذه صراحة مازال ما يسرش فيها الله، ان شاء الله من هنا لقدام شوية بشوية وصافي حتى نساليوها حتى هي. صافي هنايا مع عرفتو راه ما كاين لا ciment لا والو، راه غير بحال غير التراب، فضروري كنرش باش ما تطلعش ليا الغبرة بزاف. كما شفتوا راه البيترينه فيها المواعين غادي يتغبروا ليا، و داكشي علاش كنرش هو الاول، عاد كندوز الشيطه باش يعني ما تكونش الغبرة كثير على المواعين ولا دوك المانط اللي محطوطين تما ولا الزرابي. كما قلت لكم اي حاجة ما عندناش فين نحطها في الدار لتحت كنطلعوها تما. صراحة ملي تصاوب تما ما عرفتش فين غنديو هداكشي كامل. المهم علينا من تما لتما يحن الله. صافي جيت هنايا نجمع من بعد ما ساليت لداخل، جيت لهاد السطح حتى هو كنت رديت ليه كامل داكشي اللي خرجت من الداخل، حتى هو دابا غادي نجمعو ونطرفو حتى هو باش يبقى هكا مجموع. اول حاجة كنحيد هاد ال tuyau اللي كيدي الماء ديال الحمام، كنطلعو الفوق، واخا برا ما كيبغيش كيبقى كيعاك يقول لك ما تنحملش يبقى مدلي من الدار هكاك، ولكن غادي غير ندلي غير واحد شوية حتى نشطب البلاصة فين كاين وغادي نردو بلاصتو. ديما كيخاصم علينا لا درنا ليه هكاك، لا طلعناه من الفوق. صافي غادي غير نشطب هاد البلاصة مزيان. كما قلت لكم البارح كنا دايرين الحمام، فعرفتوا الحمام وداك الرماد كله كيطير والدنيا كلها كتولي حالتها. صافي شطبت هو الاول هذيك البلاصة بهاد الشطابه العادية، كنحيد بها كلشي. الصراحة هذه حسن، غير هي عرفتوا راه شوية فيها كتعذب شوية في التشطاب، الناس اللي كيضرهم ظهرهم بحالي راه شوية كتعذب، ولكن هي كتنقي الصراحة. صافي من بعد مني ساليت هذيك البلاصة بهذيك الشيته العادية، صافي هنايا يعني كان ميسر، دوزت عليه غير الشيته العادية بالزربه. صافي غادي ندوز عليه غير الشيته. الصراحة كنت بغيت نسيقو داكشي، قلت يعني طاتصبن امي كنصبنو فيه، قلنا حتى كنت نصبن ديك الساعة غادي نضربها ليه بواحد الحكة مزيان، وديك الساعة ندير ليه الماء وندير ليه كلشي في نفس الوقت كنكونوا كنصبنو، في نفس الوقت نكون دوزت عليه حتى هو الشيته وكلشي. دابا شفتوا الغبرة اللي خرجت من الداخل، شفتوا راه كاينه فيها الغبرة وكاينه يعني التراب وكاين. المهم صافي دابا غادي ندوز ليه غير الشيته، من بعد ان شاء الله مني نكونوا كنصبنوا داكشي عاد غادي ندوز عليه تاني الكراطه والشفاف وكلشي. دابا حيدت عليه غير هذيك الغبرة وداكشي ديال الحمام كامل، اللي داكشي ديال العواد والرماد وكلشي. وصافي غادي غير نجمعو صافي، ما غادي نسيقو ما والو. صراحة هنايا كانت واحد الشمس راه قاصحة، ما سبحان الله العظيم ما تقول كاع راه شهر 11 هذا، ما يمكنش واحد الشمس راه ضاربه نيت. صافي هنا كنحيد هذاك الشيء كامل. هنايا كاينه هذيك السيمه الحرشه راه كتشد ليا بزاف الوقت، حيت كيبقى داك التراب واحد ليا تما. هانتوما راه كنضرب بالجهد، واخا ما تيبانش لكم في الفيديو راه كنضرب بالجهد باش نحيد هذاك التراب كامل كيلصق ليا تما. كنضرب ونعاود ونضرب ونعاود غير باش يتحيد. صراحة هاد البلاصة اصلا باقي خاص يدار ليها الزليج، المهم يشوفوا ليها شي حل دابا، حيت حنايا الدار لتحت مصايبينها وهنايا مازال ما نفينيش مزيان، فهداك الماء باش كنصبنو هنايا كله كينزل لينا القبص ديال هاد البلاصة كاينه على الصالون ديال الدار التحتانيه، وهداك القبص كله خسر لينا بالماء، كله تقشر، كله يعني شي نهار غادي يطيح، كله خسر تماما. فيعني قلنا لبا يعني من هنا للقدام الا كانت عنده شي حاجة يسبقوا لينا هو الاول الصراحة، حيت كنصبنو فيه ما عندناش فين نصبنو من غير هاد البلاصة كتدي الماء وكلشي، ولكن خسرنا بها هذاك القبص كامل صراحة كله خسر لينا. يعني من هنا للقدام خاصك هذاك البيت ضروري هذاك الصالون يتعاود كله، حيت راه خسرناه. ولا يدير الزليج لهاد البلاصة باش بعدا ما بقاش الماء ينزل لتحت، ينزل للدار التحتانيه، حيت كما قلت لكم ما مفينيش مزيان. واخا كتبان لكم هاد السيمه هادي راه ماشي شي finition كما خاصها تكون باش ما ينزلش الماء. داكشي علاش ضروري من هذا، ضروري يشوفوا ليه شي حل. صافي هنايا تقريبا ساليت، قربت نسالي، غادي غير نجمع هذاك الزبل حاشاكم هنايا في الباله وصافي. صافي غادي نجمعو بهاد الشطيطيبه هادي هاد الصغيرة. ايوا صافي كنت هنايا تقريبا ساليت، ما بقى ليا والو، غير نرد شي حوايج لبلاصتهم حتى هما نحيدهم من الشمس. راه قلت لكم ما يمكنش صابحه واحد الشمس اليوم، فداك الصباح تيكون البرد، ولكن من بعد كتكون الشمس تبارك الله قاصحة. صافي هنايا كنت تقريبا ساليت. هذيك البلاصة غادي تبقى يعني حتى النهار نصبنو، راه غادي نحكها مزيان ونحيدها عليا. صافي رديت هذاك لكم بلاصتو، حيت خفت من با يجي يلقاها هكاك. وغادي يبقى يقول لي علاش درتي لي هكاك وعلاش درتي لي هكاك. صافي، هنايا كملت السطح كما صورتو لكم. هنايا كنت ساليت صافي لداخل، صافي على برا حتى هو شطبتو مزيان. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وتفاعلوا معاه، وبسلامه عليكم، الفيديو اخر ان شاء الله.